اهلا اهلا صحاباتي الغزالات، توحشتكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عرفت راسي غبرت وعارفه راسي حتى انايا مقصرة شوية في التصوير مع رمضان، داكشي قلت نرتاح واحد شي شويه. راه كنصور ولكن في المونتاج كنجي وصافي كنعكاز. المهم الغزالات ديالي، نبداو الفيديو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اختي اللويزات، الكركيعات، الفريميجات ديالي، توحشكم بزاف بزاف كما توحشوني، كيف ما كتسولوا عليا. واللي كيبغي اختو فاتي حتى انا كنبغيه. وهنا البنات كنوجد كشخه العيد اختي، ايها الحبيبة. صباح العيد ضروري ما نلبسو حويجه جديدة ونفرحوا مع وليداتنا ونجلسوا نفطروا ديك الصباحية العيد. كتعرفوا البنات الفرحة العيد ضروري من كتلبسي لبسه جديدة كيف ما بغات تكون، بيجامه، قميص، المهم حاجة كتكوني ما عمرك لبستيها، كتسمى هذيك الفرحة العيد ديال اي وحده مغربية. والعربيين حتى هما يا كيفرحوا بلباس جديد وليداتنا وداك الشيء. المهم هذا هو الفطور ديالي، ضروري من البخور ما يمكنش البنات. ونتمنى يدخل عليكم هذا العيد ان شاء الله بالصحة والسلامة والعافية وباش ما تمنيتو، ويخلي لكم العزيز عليكم واللي ميتين ليه والديه الله يرحمهم، واللي عنده الله يخليهم ليه ويتهلا فيهم، وتشوفوا وليداتكم في المراتب العليا ان شاء الله. قولوا امين. واللي مازال ما مزوجاش الله يزوجها، واللي كتمنى شي حاجة والذرية الصالحة لاي وحده باغا الذرية الصالحة. ني تفكرت واحد الاخت في ال commentaire كتدعيو معاها بالذريه الصالحة، الله يجازيكم بخير البنات. وهنا كانت هذه هي الطبيله ديالتي، وجدت حليوه ديال التمر، فقاص، حلوة ديال الرخامه، صابلي الشوكولا، المهم صابلي هنايا والبريوات والرغيفات والكيك ومسيمنات. وهنايا مرواتي جاية تحط معايا الطبيله، هي اللي قادت لي الطبيله وقالت لي ماما نعاونك، قلت لها يلاه اختي. وها انتم شوفوا لي حطت مروه كيف جاتكم، ها انت اختي. ايوا هنايا غادي نفطروا حنا والعائلة، وغادي نفطروا مجموعين، وغتجي حماتي تفطر معايا والعائلة، وغادي نمشيو نتغداو عندهم ان شاء الله بحول الله. وخليكم معايا من الاول حتى الاخر نوريكم جليبات العيد، وتمشيو معايا لحسان وتشوفوا الاجواء الزوينة اللي دازت غزاله غزاله. وانتم معايا الكبيدات، ما تنساونيش ب les likes ديالكم للتشجيع البنات باش نتشجع ونصور لكم فيديوهات. راه كنصور ولاني تنجي حتى المونتاج وكنعكز. بصراحة اجواء العيد زوينة يا سلام. وهنايا انا راه كنزيد البخور، كنشوفو التسالو كيعجبني داك الدخان والبخار طالع يا اختي كنموت عليه ياكو. ايوا خليو لي les likes ديالكم و ما تمشيو فين، خليكم حتى لاخر الفيديو. هنا نوريكم جليليبات العيد ديالتي، خليكم معايا. كانت هذه هي جليليبات العيد اللي خيطت، وهذا السويك اللي غنلبس معاها، والصبيبيط كيف ما كتشوفوا. هذه كشخه العيد اختي ايه. ايوا تشوفوا جليبه غنلبسها ان شاء الله، قولوا لي كيف جاتكم. انا حمقتني عجباتني، عرفتي البنات طلعت زوينة ما شاء الله، الله يعطيها الصحة. ايوا ها نتوما معايا الكبيدات، وكانت هذه هي اللبسه اللي غنلبس، وغنلبس مع هذاك الشال والصبيبيط. المهم ها نتوما كتشوفوا الغزالات، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. نبدا قولي كيف كافة البشر، باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك مشان، بيني وبينك بيبان، زهرة دفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان، مرار وعد بشبان. مصارك كله فواحة بالعطار، ولباسك كله الوان، تبتيني بعنان، فقري رسمو لذاك الزهر، كيف بلغك في مكان كله جند وجدران. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا بر والإحسان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا البر والإحسان. ألا باس أيلي ألا باس، ألا باس الحب والهوى محد بشي ناس. ألا باس أيلي. شي ناس. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي، ما صبرتي ما كبرتي. أوليدي أيلي يا وليدي يا وليدي، ما صبرتي ما كبرتي. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فين البر والإحسان؟ اهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ صحتكم لاباس؟ توحشتكم بزاف بزاف. اليوم جينا لحسان اختي، ضروري مع العواشر حسان. عرفتي الشمس رانا معاميه ليا العين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ضروري ما نجيو اختي لحسان، الاجواء مع الوليدات واللبسه جديدة بهاد العيد. عرفتي الدنيا ما شهيتكم فيها اللويزات ديالي، الدنيا غزاله. ندير هكا باش تشوفوني، الشمس جاتني في هاد الجهه، عرفتو ما نقول لكمش. وجينا جلسنا هنايا، عرفتي الجو زوين، كلشي جاب وليداتو جليلبات، كلشي لابس جليلبات العيد ولابسين حوايجهم جداد، اجواء غزاله صراحه. جبنا الوليدات وخصنا نجلسو هنايا ونلعبوا. ايوا حنا نتوما معايا، غنخليكم شي شوية معايا. وهنا الغزالات ديالي، ملي كنقولوا العيد تنقولوا الحنينه، كنبغيو نفرحوا براسنا. ايوا ها نتوما البنات، راه ما حنيت شي من العيد الفطر اللي فات وكانت شهوتي خاطري فيها. المهم البنات، هنا حنيت غير صبيع واحد في يدي. المهم حيت ديك الشهوة اختي الحنة ضروري. درت هاد الحنينه هادي، الحنة الهنديه، ماشي النقشه هنديه، mais داك الحنة اللي كتحنيها وكتخرج لك اما كحلة كاين عندها ولا بغيتي تخرج لك حمراء. المهم انا اختاريت حمراء، نتوما غتشوفوها. ملي غنكون كندور تما غنقشرها في ساعه، زعما بقات كرملي في البلاصة وغنقشرها. ضروري اختي نفرحوا راسنا ونفرحوا وليداتنا يا اختي ونحنيو حنينه. ايوا ها نتوما انا كنحني، الله يحن عليكم كاملين الغزالات. انا عزيزه عليا الحنة من الصغر الصراحه، كتعجبني الحنه. شكون بحالي كتحماق على الحنه؟ المهم انا اول مرة ندير هاد الحنة الهنديه، قلت علاش لا، لي ما نجربهاش. الساعة صدقات زوينة صراحه. المهم هانتوما خليكم معايا، شوفوا لي الحنينه ديالتي كيفاش جات. ها انت اختي الحنة ديالتي كيفاش جات. المهم درت غير هاد الشيء هذا. المهم راه الدنيا عامرة البنات بزاف بزاف، واش غنقول لكم. المهم درناها في وسط الزحام، ماشي مشكل. ها الراحة مروه. حنينه هانتوما البنات، شوفوا لي الحنينه كيفاش جات. راه بديت كنقشر فيها من هنايا، خاص الدنيا عامرة. فرحانة بالحنينه ديالتي البنات، زوينة صراحة، يا سلام. صلوا على النبي وزيدوا نفس واللي ما صلى على النبي ما يشرب شمال. الله يا عاشقين قلبي متولى، لا لا يا لا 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 يا لا لا، ما يحلالي يا لا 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 يا لا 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 يا لا صراحة البنات دازوا اجواء رائعة مع العائله. مع الوليدات، فرحنا نشطنا، دوزنا واحد الوقيت زوين. ضروري حنايا الرباطيين والسلاويين والناس ديال تماره والناس منين ومنين كيجيو لحسان في العيد، ضروري البنات. هذه عندنا ما يمكنش داكشي ولفناه من الصغر. ما خا تديني فين ما ديتيني كتبقى ديك البلاصة خاوية ديال انني ما مشيتش لحسان وما مشيتش اختي لهاد الاجواء الزوينة ومع الناس، وواحد الرواج والفرحه في عينين الناس، في الكبير والصغير، في اي واحد كتلقاه دايز من حداك وفيه واحد الفرحة وفرحانين، كل واحد كيشوف بالاخر ومعجب باللباس التقليدي ديالو. ما شاء الله، اجواء زوينة صراحه، كتعجبني هاد الاجواء بزاف بزاف. شكون بحالي الغزالات؟ خليو لي les likes ديالكم وال partage مع حبابكم وصحابكم. مع السلامة في فيديو قادم ان شاء الله.